نشاط، ولاد وبنات، رياضة كل يوم مع الحركات. وين النشاط؟ ولاد وبنات، رياضة كل يوم مع الحركات. يلا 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 جادون. هي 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 هي، يلا بينا يلا بينا. وين النشاط؟ ولاد وبنات، رياضة كل يوم مع الحركات. وين النشاط؟ ولاد وبنات، رياضة كل يوم مع الحركات. العقل السليم، جسم النشيط، تمارين وحركات، قفز وتنطيط. مرحبا أصدقائي، شو أخباركم؟ معاكم عمو صابر. وهيو عمو صابر. عمو صابر 3 4، عمو 3 صبرات. صح حليم؟ زعبة عافية. العب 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 العب. ايش هذا؟ انت ما بتعرفش تلعب، انت بتعرف ايش؟ العب العب بس ليه بتصفر القرار؟ مش انا. ليه بتصفر انت؟ مش انا. انت صفرت شفتها؟ مش انا. عندك منوسه، ايه ناموسه. عندي خطة. ايش بطة؟ مش بطة. ايش بتدوروا؟ برضه مش بطة. هذا استاذ بده يجي كنه ولا بده يعطينا فصل وباخذ لنا الطابة، بحبش اشوف حدا مبسوط هذا الاستاذ. هذا اسمه استاذ استاذ. استاذ استاذ. ايوه انا بدي اروح بلاش يجي يعطيني فصل بعدين. لا لا لا. عندكم بطة ها؟ لا خطة. ايش الخطة؟ خلاص ايه ولا يهمك، هلا بنسوي هيك وشو اسمه واشوفه يجي بدي اعصره زي الليمونه هيك بدي اعصره واعمل له. عمو صابر. ايه ايه. مين هذول اصدقائك الجداد؟ ايه هذول اصدقائي. مين؟ بقول لك ولا هذول اصدقائي. اصدقائك يعني تلاميذ عندي جداد؟ لا مش تلاميذك هذول. ولا ايش؟ اصدقائي انا. اصدقائه. انت اصدقائه هو؟ أيوة. وليش نزل تعليمه بدك تعصر استاذ الليمونه؟ مش استاذ، اعصر الليمونه زي الليمونه، مالك انت؟ منيح. اعصر الليمونه عشان اليوم نشرب ليموناده. على فكرة هذول ساحرين كبار. مالهم؟ تعال اقول لك، تعال اقول لك. احنا ساحرين. ايه اقول لك، انتبه. المهم اسمع، هذول ساحرين بيسووا شغلات ولا بالاحلام شفت زيهم. بالاحلام؟ ولا باحلام ولا قصب الساحر كمان. مين؟ وهذول اللي بغنوا هيك بغنوا. طب وينهم الساحرين تبعونك؟ وين الساحرين تبعونك؟ أين؟ أين؟ واو، طوائي ومش طوائي، وهذول ساحرين عن جد؟ ولا تفكر هذول اصحابي، هذول جبتهم معاي من فرفيقيا. من وين؟ من انطيقيا. طب هات لشوف، فرجوني اسحاركم كيف تسوي. يلا. طيب شوف هلا السحر رح يكون كالاتي. المهم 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 لازم احنا بنحكي شيء بعدين انت بتسووه، بتصيروا تسووا زينا. شوف كيف؟ يعني انت بدك تخليني اصير زيك، اسوي بالضبط؟ بالضبط. يعني من ورجي ورجي احكي، يلا احكي ادم. نعم نعم يا استاذ. عمو صابر نام. حرك ايدك اليمين. عمو صابر حرك ايدك الشمال. ارفع ايدك لفوق. وي زبط السحر. طب كيف علي ما زبطش؟ ليش انا مش زبط؟ ليش علي بزبطش؟ ليش بس عليه؟ عمو صابر، عمو صابر ارفع ايدك لفوق. هوب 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 هوب. وعلى اليمين. لا والحق ورا استاذ استاذ. لا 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 لا. خليه واقف، خليه واقف. انت مبسوط؟ خليه واقف. عمو صابر واقف، عمو صابر واقف. ما تخلوش يلحق وراي، بعطيك فصل. عمو صابر يلحق ورا استاذ. عمو صابر، عمو صابر، عمو صابر، خلصت الخدعة عمو صابر. خلصت. خوفتهم، عملت فيهم كمان من عشان استاذ. عندي خطة مش بطة، انت قول ليش بطة مش بطة. خوفتهم يا حال الذكاء. دلوقتي انا حالي انا عم صابر، انا جي لاهوت انا والله. هيك مين بدي افصل اليوم؟ ادم. ادم تعال هون. ايش في استاذ؟ هون هون وقف لي هون، هون وقف لي هون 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 هون. ايه؟ شايف هذا اسمك؟ اه. في جنبه ايش؟ نجمة؟ نجمة. هذا بقول انه انت مفصول. ليه؟ هيك انت مفصول. ليه انا مفصول؟ عشانك بتشاغبني كثير وبتغلبني كثير. بس انا ما سويت شيء، هذا كرم. مين؟ كرم. كرم، نادي لي على هون. كرم تعال هون. هون وقف لي هون هون هون. شايف هذا اسمك هون؟ ادم بقول انه انت بتشاغبني. انا؟ بس انت. هذا عمو صابر. مين؟ عمو صابر. عمو صابر. كيف ما فكرتش فيه افصل من الصبح؟ نادوا لي عمو صابر. هرب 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 هرب. اجيت عمو صابر. اجيت. وين هذا الاستاذ؟ كل شوي بصفر بصفر. ليش بتحوم حوالين الاستاذ زي الناموسه؟ فكرت حاطط الكنبايه هنا. ايش هذا؟ عمو صابر هذا اسمك مسجل هون، وانت وادم وكرم بكره مفصولين. ليش ليه بتسجل لي اسمي هون انت؟ عشانك انت بتعرف ايش بدي اسجل لك نجمه انت وادم وكرم جنب اسمكم عشان انتم مفصولين، عشان بدكم تغلبونا. هي نجمه نجمه. لمين بدك تحكي؟ ان شاء الله للمدير. بس للمدير. يابا. استاذ استاذ امحي لي اسمي، انا شاطر. هذا هذا هذا. لا لا هذا عم صابر وكرم. قصدي لا هذا هذا عم صابر وادم. لا هذا كرم وادم. انتوا الثلاثه مفصولين، غيبوا من وجهي. ليش هيك؟ روح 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 خلص، روح روح، انا قررت افصل خلص، ولا شيء راح يقنعني ما افصلك. طيب طيب. المرة هذيك مفصول، عشان هذيك المرة دار علي كمان مفصول. شوف يا حرام بطنه موجعه، شوف هذاك بطنه وراسه حتى، وراسه حتى، امسك راسك امسك راسك، وراسه كمان صار عنده سخونه باجريه. استنى استنى استنى. سخونه وين؟ يا اصبع اجري زعلان. عمو صابر امحيهم امحيهم حرام، امحينا امحينا امحينا. بتضحك على الاستاذ؟ انا ما بضحكش على الاستاذ. انت مفصول وانت مفصول وانت مفصول، هذا ده الوجع بطن ووجع اجرين، بتضحكش على خلص. طيب عندي خطه. غيب. غيب خلص. كرم وراي. هذا مفصول عشان هذيك المرة دار علينا المي، وهذا ذاك مفصول عشان هذيك المرة ما حلش الوظيفة. ايش اسمعوا، ايش نسوي مع الاستاذ هذا؟ لازم نفكر بشيء ولا مرة فكرنا فيه. لازم نخوفه ونخليه يعين اسامينا. واحد. اثنين. يبقى يمحي اسامينا عشان ما يواجهوهاش لاهالينا. اثنين ثلاثة. معكم تمساح ادم. ايوه. معكم روبوت كرم. ايوه معكم بعرفش مين، عمو صابر. لا لا احنا هذا بدوش يمحي اسامينا عشان يحكي لاهالينا. وهلا بدنا نروح لاستاذ استاذ وراي. صندوق بدي اشوف انا. اسمنا مكتوب كرم عم صابر. يعني احنا وصلنا للاستاذ الصح. مين صحة؟ نام نام حبيبي نام نام، نذبح لك دير الحمام. ايه مين؟ انا مين؟ باتمان. لا بندورة مان. بندورة مان. ايوه انت استاذ استاذ. ايش بدك مني؟ انت استاذ استاذ. انا استاذ استاذ ولا استاذ واحد؟ اثنين. اثنين استاذ؟ ايوه. هات واحد. طب لي ايه قصدي لا ايش بدنا؟ ايه ايه انت كاتب اسم ادم وكرم وعمو صابر؟ مزبوط صحيح. انت مزبوط صحيح؟ مزبوط صحيح. لا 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 لا. ايش بدكم مني؟ عينهم هذول اولاد كثير شاطرين. خلص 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 خلص. ايوه صحة وعافية، هيك بدي اياك. زيك يا عمو صابر؟ زيك يا ادم؟ اخر مرة. ايوه ايوه هيك بدي اياك. هات القلم هات. بده يتكسر. ايوه امسك. خذ خذ انت هات. خذ اعطيه. والله عمو صابر اخر مرة تفصل ولا تفصل. ايوه هيك بدي اياك شاطر. اسمع بضلها 9 جاي، امسك اخر مرة. اعطيه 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 بضلها. خذ. ولا استاذ استاذ انه حطت امك منيح. اخر مرة. استنى استنى، خذ خذ استنى. عشان انت انا بعرفك بتحب هاي الشغلات. استاذ استاذ. وانت شيت كمان. ايوه اعطيه اعطيه. ايوه اعطيه، ولا انت خليك. ايوه خذ. اخر مرة يا استاذ استاذ. الغرة الغرة الغرة. ايوه كمان انت محطوط هيك. ايوه اخر مرة. انت مفصول. وخد. سوي هيك استاذ، سوي هيك. اهربوا اهربوا على الاستاذ. يا ولاد يا حلوين، اكبسوا لنا على ال subscribe على الاحمر وعلى الجرس وعلى الدايرة. الى اللقاء. مصادر برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.